Bonjour tout le monde. نبدأ على بركة الله. La science publique الأولى en optique physique أو لا optique ondulatoire. هاد لو كور هذا ديال l'optique physique ولا l'optique ondulatoire عند الشباب ديال deuxième année. اوكي لي فيليير ديال اس ام بي اس 4 وحتى لي غروند ايكول دانجينيور مثلا الدراري الانسا الدراري الاخرين. Les effets cités, je pense pas. Donc, l'optique physique ou l'optique ondulatoire, ou là, l'optique 2. L'optique géométrique. Okay? L'optique géométrique. Donc, qui m'a l'électricité 3 ou la mécanique quantique ou l'électronique de base, dans des sciences publiques, هاد المره غادي ندويو على l'optique ondulatoire. هاد les 4 modules هادو كلهم كاينين في l'offre بين ساينس. Donc, اللي عنده شي استفسار يحاول يتواصل بهاد لي دو نيميرو ديال لي بروف. دونك لو بلان دو ترافاي ديال هاد الموديول هادي ديال هاد الموديول هذا. دونك طابل دي ماتيير طابل دي ماتيير اشنو غادي نشوفوا؟ اول شابيتر اللي كلشي كيعرفها. دونك الشابيتر الاولى ضروري تكون شابيتر 1 جينيراليتي. شوفوا دي جينيراليتي على لا لوميير. ماشي بحال كيما شفتوا لا بروباغاسيون ديال لا لوميير بالنسبه للوبتيك جيومتريك بحال دي ليني دروات. هنايا لا. دابا هنا غادي نجيو ندويو على الكومبورتمون اونجولاتوار ديال لا لوميير. اوكي بحال تقول الطبيعه الموجيه ديال الضوء. دونك شابيتر 2 اوكي يعني جينيراليتي وندوي على البروباغاسيون ديال اشنو هو الضوء. الضوء لا لوميير هو واحد لوند électromagnétique, c'est-à-dire la propagation d'un champ électrique et un champ magnétique. C'est bon. Chapitre 2, on dit l'interférence des ondes lumineuses. Interférence des ondes lumineuses. يعني في هذا لو كور هذا غندوي على لي فينومين ديال الانترفيرونس ولي فينومين ديال الديفراكسيون. اوكي غتشوفوا مثلا الانترفيرونس ا دو زوند ياك ولا اشنو هما لي كونديسيون ديال الانترفيرونس. يعني انترفيرونس شوفوا انترفيرونس à deux ondes. Ok. غتشوفوا conditions d'interférence. Les conditions ديال هذا الفينومين هذه. les conditions وتشوفوا مثلا داك l'interféromètre inter هذا الانترفيرومتر à source secondaire. تشوفوا les fontes de Young l'expérience واحد l'expérience مهمة. اوكي واحد l'expérience اللي هي l'expérience ديال l'interférence expérience des fontes هذه معروفة des fontes de Young. دونك كلشي غتشوفوا هاد لابارتي كلكم غدوزو عليها. اوكي غتشوفوا كيلك اكزومبل ديال ديسبوزيتيف d'interférence. اوكي dispositif d'interférence. Ok. Par exemple, les miroirs de Freinet. Ok, غتشوفوا les biprismes de Freinet, البي لونتي. مثلا داك الفورم ديالها ديال البيي بحال الشكل ديال البيي. اوكي هادو كل ما نشوفوا لي زيكزامبل ديالهم بيان سور في دي زيكزامبل دابليكاسيون بحال مثلا في لي تي دي غتشوفوا في لي زيكزارسيس لي تي دي. اوكي مثلا واحد الانترفيرونس برودويت une interférence produite par واحد la lame mince mince. اوكي دونك كلشي هادشي غنتعرفوا عليه ان شاء الله. شابيتر 3 دونك قلت هنايا غندويو على الفينومين اون جينيرال ديال الانترفيرونس. اوكي اوكي الانترفيرونس نون لوكاليزي ولا الانترفيرونس لوكاليزي. شابيتر 3 اللي غادي نشوفوه هو الديفراكسيون دي زوند لومينوز.
يعني هاد l'optique physique هي l'étude ديال les ondes lumineuses يعني diffraction des ondes lumineuses. اوكي غنشوف واحد لا باز تhéorique اوكي واحد لا باز تhéorique ديال diffraction غادي نشوفوا diffraction par une fente par une واحد l'ouverture كتكون واحد l'ouverture صغيره اوكي وغادي نخدموا دي زيكزارسيس في هاد لابارتي هادي كلها ان شاء الله في الفينومين ديال الديفراكسيون ديال لا لوميير دونك هاد لي نوسيون كلهم انترفيرونس وديفراكسيون ديجا كنتو شفتوهم من البكالوريا مي غتعمقوا فيهم دابا اكثر حيت في لوبتيك جيومتريك كنتو اعتبرتوا بلي الضوء ماشي موجه غير واحد البروباغاسيون واحد لين دروات ماشي بروباغاسيون دان شون الكتريك اي ان شون مانيتيك دونك فاش كنعتبروا بلي واحد لوند لومينوز ما هي الا واحد لوند électromagnétique, c'est la propagation d'un champ électrique, un champ magnétique. Donc, أنا راني في le cadre de l'optique physique. OK. Donc, OK, introduction générale. Introduction. Donc, هاد l'optique هذا physique. L'optique. L'optique. أشنو هي l'optique physique est la science qui est étudiée. أشنو كيدرس هاد la science? Les propriétés de la lumière. Les propriétés de la lumière. OK. Et les lois de la vision. وهاد لوبتيك في الحياه اليوميه ولا بالنسبه في لا ديسيبلين سيونتيفيك التكنيك راه مهمه بزاف فين ما مشيتي ضروري لك بهاد الموديول هذا دونك كما كنقول هاد الالكترومagnétisme ولوبتيك فيزيك دونك كتلقى التقاطع ديالهم في جميع المجالات في كامله لي ديسيبلين سيونتيفيك دونك هما مهمين لنا بزاف دونك اشنو كنقصد بلا لوميير ديفينيسيون اوند لومينوز اشنو كنقصد بلوند لومينوز ولا لا لوميير دونك ديفينيسيون اشنا هو لا لوميير لا لوميير من الباك راه كنتو بينتو على الطبيعه الموجيه ديال الضوء ايتون كي ايتون اوند الكترومagnétique كي onde électromagnétique فاش كنقول électromagnétique c'est-à-dire propagation d'un champ électrique et un champ magnétique OK donc un champ électrique et un champ magnétique, ok, il est constitué par un champ électrique et un champ magnétique qui se propagent, ok, E et B. وكيفاش يكونوا هاد E et B كيكونوا perpendiculaires كيكون E perpendiculaire se propage perpendiculairement, ok, وكتكون واحد l'oscillation périodique, ok. Donc هاد la lumière, la vitesse de la lumière في le vide est égale à 3 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. C'est bon? Donc, اشنو هما les équations de la propagation ou les 4 équations de Maxwell. Donc déjà كنعرفوا باللي les équations de Maxwell dans le vide, OK, les équations OK, de Maxwell dans le vide, OK, اللي كيحققهم E et B هو الروتاسيونيل de E شفتوا هذا في l'électricité 2 ديال S3 هي moins la dérivée de B par rapport à T les phénomènes d'induction. شفتوا باللي divergence de E égale à rho sur epsilon 0. Donc les équations de Maxwell dans le vide يعني epsilon 0 au mesure il n'y a pas de courant, il n'y a pas de charge électrique. Donc rho égale à 0. Ça veut dire rho égale à 0. Rotationnel de B égale à quoi rotationnel de B? Rotationnel de B égale à mu 0 fois epsilon 0 la dérivée du champ électrique par rapport au temps. Je fais toujours les divergences de B égale à 0. Flux conservatif.
C'est très bien. Donc, وكنا بينا في les équations de propagation في الشابتر الاخر في l'électricité 2 اوكي في l'électricité 2 اوكي فاش قلنا فاش ابليكينا مثلا الروتاسيونيل ديال شي فيكتور مثلا اوكي ايغال كوا ايغال لو غراد ديال الديفيرجونس موان لابلاسيان اوكي كنا لقينا les équations d'onde ou les équations de propagation les équations d'onde OK ou les équations de propagation de l'onde lumineuse de la lumière OK Laplacian du champ électrique égale à mu 0 fois epsilon 0 la dérivée seconde de E par rapport à t carré OK, qui est égal à 1 sur c au carré fois la dérivée carrée de E par rapport à t carré. Et Laplacien de B égale à mu 0 fois epsilon 0, permittivité du vide ou perméabilité magnétique. La dérivée seconde du champ magnétique par rapport au temps, qui est égal à 1 sur c au carré, la dérivée de carré de B par rapport à t carré. C'est bien? Les deux équations de propagation مهمين بزاف c égale à 1 sur la racine mu 0 fois epsilon 0 ونحتاجهم حتى في l'électricité ديال les milieux OK c'est très bien donc وفاش دوينا على la forme ديال l'onde électromagnétique او ولا فاش كندوي على واحد l'onde monochromatique l'expression ديالها égale à quoi بمعنى la solution ديال هاد les deux la solution ديال هاد les deux équations de propagation يعني l'équation vérifiée par le champ électrique هي دي l'équation vérifiée par le champ magnétique هي دي propagation ديالو donc هاد la solution ديال هاد l'équation هادي عندها واحد la solution particulière واحد الحل particulier اوكي من بين الحلول ديال هاد la solution particulière ديال les équations d'onde هما l'onde monochromatique plan اوكي مونوكروماتيك يعني كندوي على لونغور دوند وحيده لون واحد دونك ايغال تبع معايا ايغال او 0 فيكتور او 0 فوا لو كوسينوس اوميغا تي موان في اي بي ايغال بي 0 فوا كوسينوس اوميغا تي موان في هادي كتسمى اوند مونوكروماتيك بلان اوند مونوكروماتيك اللي ما كانش مزيان في الالكتريسيتي 2 يحاول يركز معايا هنايا باش انه ياخذ الفوكابولير ديال لوبتيك فيزيك ويعرف الهدف من هذا الموديول هذا كله اوكي افيك هاد فاش كنقول فاش نكتب هذا الكتاب بحال ما هكا راه عنده لا كومبوزونت راه عنده لا كومبوزونت او دو اكس او دو اي او دو زد هاد او دو اكس تقدر تعلق باكس اي زد تقدر تعلق باكس و وزد وهذه تتعلق باكس وباي زد بلي فاريابل اكس اي زد كي تيغالا او 0 اكس وهاد او 0 اكس هاد او 0 اكس لا كومبوزونت او 0 ديال هاد او 0 هذا راه حتى يقدر تعلق باكس وباي وزد فوا لو كوسينوس اوميغا تي موان في سي بيان كي تيغال او 0 اي ممكن تعلق باكس اي زد تكون فونكسيون ديال اكس واي زد وهذه qui est égale à E0 Z qui dépend de X, Y, Z généralement fois cosinus oméga T moins phi. Ça dépend de l'exercice. يقدر éliminer les deux directions ويخليك البروباغاسيون في واحد لا ديريكسيون واحد. اوكي وقيس على ذلك بي حتى هو بي عنده بي اكس بي Y بي Z. C'est très bien. Donc divergence ديال E قلنا في le vide il n'y a pas de charge volumique nulle. إلا كان divergence nulle كنا بينا باللي K scalaire E égale à 0. OK avec K بمعنى بلي راه K perpendiculaire على E OK وحتى الديفيرجونس ديال B égale à 0 c'est-à-dire que K elle est perpendiculaire à B donc le produit scalaire est égal à 0 donc K il existe واحد vecteur perpendiculaire على le champ électrique et le champ magnétique donc معنى بلي E elle est perpendiculaire à B donc يعني هاد البروباغاسيون ديالهم دونك دائما البروباغاسيون ديال l'onde électromagnétique
هي champ électrique كيكون عمودي على لو شون ماغنيتيك. يعني هاد لا بروباغاسيون كيكون دائما عمودي على بي. مثلا نرسم لكم لا فيغور باش يبين لكم. هاد كا هادي شنو كتسميوها؟ كا هي لو فيكتور، كتسمى لو فيكتور دوند. اوكي، بمعنى راه كندوي بمعنى فاش كنقول فيكتور دوند راه هي لا ديريكسيون دو كوا؟ هي لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. ما هي الا لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. مازال نرسم لكم لا فيغور وكل شيء يبان ان شاء الله. دونك فاش كنقول مثلا روتاسيونيل دو هذه راه رابيل ديال الالكتريسيتي 2 في لابارتي الاخرى ديال لا بروباغاسيون ديال لي زوند الكترومagnétique دون لو فيد. اشنو كتعطيني الروتاسيون دو هي ايغال لا ديريفي دو بي بارابور تي، بمعنى باللي كا فيكتور دوند كا برودوي فيكتوريال ايغال ا اوميغا فوا بي. اوميغا لا بولساسيون اوميغا، لا بولساسيون اوميغا. بمعنى هذه الكتابه هذه كتعطيك باللي هذا راه عمودي على هذا. اوكي، بمعنى بي راه عمودي على يعني راه كا و او و بي كيشكل لك واحد التريادر يعني متعامدين. دونك الكونكلوزيون اللي غادي نقول هنايا اوكي باللي اي بي اي كا هادي 3 فيكتور هادو فورم ان تريادر. دونك فورم ان تريادر ديراكت. اوكي، ولكن عندك يحسب لك بحال اي وجيو كالي نورم ديالهم فيكتور يونيتير نو الشون الكتريك الشون مانيتيك والفيكتور دوند. وفاش كنجي كنبين باغ لا سويت غنبين باللي لو موديول ديال لو شون الكتريك على لو موديول ديال لو شون مانيتيك اوكي ايغال اوميغا سور كا، اللي هي دائما اوميغا سور كا دائما هي سي. دونك هاد العلاقات اللي كنحتاجهم في لوبتيك فيزيك ما كنحتاج بعض المرات انك ديمونطر على هذا الشيء هذا. دونك هذه غير رابيل على البروباغاسيون ديال لا لوميير ديال لوند الكترومagnétique. دونك وفاش قلت راه هما كيكون الانتشار ديالهم عمودي. دونك انا نرسم هنايا لا فيغور ديالي. اوكي باغ اكزومبل ناخذ هنا لا ديريكسيون زد هو هذا، ناخذ هذا هو اكس، وناخذ هذا باغ اكزومبل هذا هو y. اوكي اشنو قلت فاش قلت قبيلك بلي لو شون الكتريك نورمالمون هذا لو ريجيم هذا او بوين ام. فاش كنقول او بوين ام كنقصد ليسباس، il dépend l'espace و il dépend le temps. داكشي باش قلت ايغال او 0 il dépend هاد او 0 غتعلق باكس وباي وزد اوكي فوا لو كوسينوس دو اوميغا تي موان في لا بولساسيون والفاز. اوكي دونك l'origine هنايا ناخذ لو شون الكتريك، ناخذ لو شون الكتريك il est porté par l'axe x le champ électrique ou le champ magnétique. ok le champ magnétique ها هو هذا suivant y. donc راه perpendiculaire متعامدين هادو perpendiculaire. c'est très bien. donc فاش كنقول champ magnétique راه البروباغاسيون ديالو donc le sens la direction de la propagation suivant donc la propagation غتكون suivant z حيت هي اللي عموديه عليهم. هذا هو لا ديريكسيون، هذا هو لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. ديريكسيون هو الديريكسيون ديال الفيكتور دوند دو بروباغاسيون. دونك قلنا اي بي سو بروباج و تيكونوا متعامدين بيربونديكولارمون. سي تري بيان. دونك غتجيني هنايا بحال ما هكذا. اوكي هاد لا ديريكسيون هذا و لو شون الكتريك غيجيني داير بحال ما هكذا. اوكي متعامدين سي بيان. فاش كنجي كنحط هاد الفورمول هادي كنقول لك بلي لو شون اون ان بوين ام ال ديبون دو ام اي تي ايغال او 0 فوا كوسينوس اوميغا تي موان في. اوكي هاد او 0 اش كيعني؟ هذا او 0 ما هو الا لامبليتود امبليتود، ما هو الا لامبليتود. و باغ لا
فأغلبية supposé كيكون constante كيكون supposé égal à une constante OK يعني constante بالنسبة لو temps يعني indépendant ديال لو temps وبعد المرة هو indépendant للبوزيسيون OK اوميغا شنو هي اوميغا اوميغا هي البولساسيون اوكي كي est égal à 2 pi sur t او لا هي 2 pi fois nu fois la fréquence اوكي كتكون il exprime en radian par seconde الفريكونس والبيريود في هاد لا فاز هذا شنو كيساوي لا فاز دائما لا فاز هو ك سكالير ار افيك ار هي الفيكتور بوزيسيون هي او ام هذا ما هو الا لا فاز بارابور à l'origine ok l'origine du temps bien sûr او اللي كيسميوه الديفازاج اللي كيسميوه الديفازاج باش شفتوا في لي كورون التيرناتيف اوكي و ار هي الفيكتور بوزيسيون ك او موديول ك او موديول اش كتساوي ك او موديول راه ما هي الا 2 بي سور لامدا دونك لامدا بالمتر لا لونغور دوند دونك هاد ك il est exprimé en mètre moins 1 l'unité ديالها سي تري بيان الفيكتور ار راه ما هي الفيكتور بوزيسيون او ام اكس y z le vecteur position ديال le point M في l'espace ديال كله والعلاقه بين لامدا ولا فيتيس لامدا ايغال كوا لامدا ايغال لا فيتيس ديال البروباغاسيون ديال لا لوميير فوا البيريود سي تري بيان دونك مورا هاد لا بارتي هادي كنت قلت لكم في لي كورون التيرناتيف باش كنخدم بهاد لا ميثود ديال لي فونكسيون ريال كتجيني شي شويه صعيبه كنجي كندخل لا نوتاسيون كومبلكس او لا اكسبريسيون كومبلكس نوتاسيون كومبلكس اوكي درتها في لي كورون التيرناتيف اوكي كنجي كندير فيكتور اوكي في لا نوتاسيون كومبلكس il dépend R le point MR position et T égale à E0 في عوض دا كوسينوس اوميغا تي بلس في كنت ديمونطريت لكم عليها فاش كنزيد اي سينوس موان اي سينوس اكسبونونسيال موان جي اوميغا تي موان في وقلت في راه هو ك سكالير ار في راه هو ك سكالير ار كي كيدير موان جي افيك جي هو لو نومبر كومبلكس افيك جي او كاري ايغال ا موان 1 سي بيان كي كيدير بلس جي بحال دونك كي ايغال ا او 0 نعزل لو تيرم اللي ما كيتعلقش بلو طون اللي هو اكسبونونسيال موان جي فوا في فوا ليكسبونسيون موان جي فوا اوميغا فوا تي هذا هو لو تيرم ديال لوسيلاسيون داكشي باش كنقول لو شون الكتريك اوسيل اوكي هذا هو ليكسبريسيون كومبلكس ديال لو شون الكتريك او اللي كيتسمى عاوتاني ليكسبريسيون اناليتيك ديال الفيبراسيون هاد الاكسبريسيون هذا اللي ما كيتعلقش بلو طون هذا كيتسمى امبليتود كومبلكس كاين اللي كيسميه غران تا ولا اللي حب يتسميه ا ولا ا زيرو دونك لو شون الكتريك في لانوتاسيون كومبلكس كاين اللي كيزيد تحت منه باغ بلا راه خدنا في لانوتاسيون كومبلكس ايغال لو شون الكتريك ايغال ا فوا اكسبونسيال موان جي فوا اوميغا فوا تي افيك ا ايغال ا او زيرو فوا l'exponentielle moins g هو l'amplitude complexe de la vibration كما رسمت لكم قبيله راه لو شون مانيتيك ولو شون الكتريك راه فيبر كاينه واحد لا فيبراسيون مزيان حتى لو شون مانيتيك بي حتى بي قيس على ذلك بي ايغال بي زيرو اكسبونسيال موان جي في اكسبونسيال موان جي اوميغا تي باردون هنا راه بلس جي في موان مع الموان هنا مثلا في هذه البلاصه اللي درت هنا بلس جي في باردون بلس جي في وهذا هو لامبليتود كومبلكس ديال الفيبراسيون ديال الشون مانيتيك بحال سي لا ميم شوز دونك من لهنايا اون ديفيني l'intensité lumineuse l'intensité من هنا نبقاو ندخلوا شي حوايج اللي هما جداد عليكم كنرمزوا لها باي لانتونسيتي لومينوز اي اشنا هي
ديال l'onde bien sûr l'intensité lumineuse de l'onde lumineuse اشنا هي I égale à quoi I هاد A راه complexe هاد l'amplitude A complexe راه ما هي إلا le module de A au carré le module ديال هاد le nombre complexe اشنو هو فاش كنقول لك le module ديال le nombre complexe Z au carré راه هو Z fois Z étoile اوكي ما هو إلا A fois A étoile في الكونجوغي ديالو سي تري بيان دونك نجي لهنايا شنو عندي A A égale à quoi A égale à O0 par exemple exponentielle J phi يلا A étoile égale à quoi A étoile O0 راه réel exponentielle moins J phi le conjugué ديال هذا ديال plus exponentielle J phi هو moins J phi donc A fois A étoile égale à O0 fois O0 exponentielle J phi moins exponentielle J phi هي exponentielle 0 exponentielle 0 هو 1 donc O0 fois O0 هي O0 au carré هذه هي l'intensité ديال لوند لومينوز في هذا لو كا هذه اللي كنت عطيتكم سي بون دونك لحد الان نتوقفوا بارك علينا في هذه الانتروداكسيون جينيرال بدينا كندخلوا شويه في لوبتيك فيزيك دونك كما قلت هاد لابارتي ديال هاد لو كور هذا ديال لوبتيك فيزيك غادي تشوفوا لي فينومين اوبتيك اوكي ولا لي فينومين لومينو مي دون لو كادر ديال بحال غندويو شي شويش على لا فيزيك مودرن ما بقيناش كندويو على لا بارتي ديال لوبتيك جيومتريك يعني الضوء كينتشر في واحد الخطوط مستقيمه كنهملوا الكوتي اوندولاتوار دونك هنا كنعتبروا باللي الضوء ما هو الا دي زوند الكترومagnétiques البروباغاسيون دان شون الكتريك ان شون مانيتيك وبينا بلي لو شون الكتريك والشون مانيتيك ارتيكول البروباغاسيون ديالهم كيكون واحد متعامد مع الاخر ولا ديريكسيون دو بروباغاسيون هو لا ديريكسيون ديال الفيكتور دوند وهاد لوند لومينوز سو بروباج دون لو فيد بسي la célérité de la lumière, c'est la vitesse de la lumière. C'est bon? Donc, les phénomènes qui m'appellent les radines de le cours كامل هما l'interférence ou diffraction. Donc, في هاد l'offre بين ساينس كما قلت قبيله راه كاين الموديول اوبتيك اوندولاتوار électricité des milieux ولا électricité 3 ولا électromagnétisme dans la matière كتسمى كاين l'électronique de base et la mécanique quantique.